نبدأ إن شاء الله بقى نحل واجب يونت 4 بارت 1 معاكم كتاب شاينز. طبعا بيقول لي أول جملة، طبعا الكتاب صفحة 136: My mom cleaned the room so my father was angry. والدي كان متضايق. It was dirty. وعايزين نقول ماما كانت مفروض تنظف الأوضة، إن هي إيه بقى الأوضة تبدو إنها إيه مش نظيفة يعني. يبقى my mom should have، طبعا مفروض كانت ايه تنظف. I had 5000 pounds، انا معايا 5000 جنيه. I ate a gold ring، كان ممكن اجيب خاتم ذهب. But I decided to buy a new mobile، بس قررت اجيب موبايل جديد. حاجة كان ممكن نعملها لكن احنا ما عملناهاش، يبقى could have، والpast participle يبقى could have bought. The results were completely wrong، النتائج كانت مخطئة تماما او خاطئة تماما. Have planned the experiment more carefully. Experiment يعني تجربة، المفروض إنها كانت خططت كويس، يبقى المفروض she should have planned. We go for a picnic. Good idea. فكرة جيدة. طبعا اللي خدناها تستخدم for making suggestions. طبعا could. I have eaten so much chocolate. I regret doing that. أنا ندمان على ده. يبقى المفروض ما كنتش اتفقت، يبقى shouldn't have eaten. I didn't know there was a meeting today. أنا ما كنتش عارف إن في اجتماع النهاردة. يا عم المفروض كنت تقول لي يا عم. يبقى نقول إيه بقى؟ You needn't have told. أنت ما كنتش احتياج إن أنت تقول لي. ولا should tell، المفروض تقول لي دلوقتي. لأ طبعا. يبقى you should have told me. كان المفروض تقول لي يا أخي. I gone to bed earlier last night. كان المفروض أروح أنام بدري امبارح. I'm really tired today. أنا تعبان بصراحة أوي النهاردة. يبقى I should have gone. المفروض كنت أروح أنام. Ali wasted a lot of time playing video games. It was bad. ضيع وقته يلعب games زي ناس كده. يبقى Ali shouldn't have wasted. ما كانش مفروض يضيع وقته. I a face mask in such dusty weather. في الطقس المطرب ده. I have caught a virus. أديني أصبت بفيروس أهو. يبقى المفروض كنت ارتديت. I should have been warned passive. مش هقول I should have been warned. I should have wear. ده past participle ده ولا مصدر؟ ده مصدر يبقى ما تنفعش. Should wear المفروض ألبس دلوقتي خلاص؟ يعني المفروض كنت ألبس دلوقتي؟ لا، هو بيقول إن أنا المفروض كنت إيه؟ المفروض إن أنا كنت عملت ده. I should have worn. مش هيقول مفروض دلوقتي، مفروض كنت ارتدي في الماضي لأنه أصيب بالفيروس. He went to work by taxi. He ate by bus. هو راح بالتاكسي بس كان ممكن يروح بالأتوبيس. زي ما قلنا could have gone، شيء كان ممكن تعمله بس أنت ما عملتوش. Street long man بقى. She Ayman in the hospital yesterday because he was ill. الراجل كان مريض. He was sad، كان زعلان that she didn't visit him. يبقى المفروض كانت زارته. يبقى should have visited. I should have obeyed my mother. كان مفروض اطيع ماما. الجملة دي تظهر ايه؟ تظهر الندم، يبقى regret. What yesterday to avoid making that bad mistake. I feel sorry now. يبقى ايه المفروض كنت اعمله عشان اتجنب الخطأ ده؟ يبقى what should I have done. ايه المفروض كان اعمله؟ Rami in the club last night. He was busy. الراجل كان مشغول واشتغل في المكتب. تقول لي كان في النادي؟ تقول لا. يبقى رامي ها couldn't have been، مستحيل يكون كان في المكتب. قلنا can't have و couldn't have زائد past participle بنات وشباب، دي معناها can't have و couldn't have شيء أكيد ما حصلش. يبقى هنا can't have أو couldn't have، الراجل مستحيل كان يكون فين؟ فين؟ في النادي، لأنه كان في المكتب. You seem tired. أنت شكلك مجهد. I think you enough sleep last night. كان المفروض تنام كويس امبارح. يبقى should have had. I wish I had been more careful. المفروض أو أتمنى أو يا ريتني كنت حريص بخصوص الواجب. I wish و past perfect مثبت، أقول يا ريتني كنت حريص. يبقى هو ما كانش حريص. الجملة دي معناها إيه؟ that more careful with the homework. يبقى أنا ندمان إني ما كنتش حريص. يبقى I regret not being. Ali didn't go to school yesterday. علي ما راحش المدرسة امبارح. He is sick. Who knows؟ سك يعني مريض. Who knows؟ مين يعرف؟ يبقى جايز كان مريض. أنا مش عندي تأكيد إنه مريض عشان أقول must have been. لا، أنا بقول مين يعرف؟ يبقى might have been.
مين يعرف جاهز يكون كان مريض. I my old car it was practical and economical، كانت عملية ومقتصدة وجميلة، فأنا ندمان إني بعتها. قلت لكم في الحصص إن regret متبوعة بفيرب بلس إن جي، يبقى أنا ندمت إن أنا عملت حاجة، يبقى I regret selling، أنا ندمان إني بعت العربية الجميلة دي. I traveled by train by car but I felt too tired، بس أنا كنت حاسس إن أنا تعبان إن أنا أسوق، يبقى I could have traveled، كان ممكن أسافر بالعربية. We meet when we went to the market، it was possible، كان ممكن اشتري لحمة لما رحنا السوق، ده كان ممكن. But we preferred to buy fish، بس احنا جبنا سمك، يبقى we could have bought، كان ممكن نعمل ده. My car broke down، عربيتي اتعطلت. It ايه before we started، قبل ما ايه ما نبدأ التريب الرحلة. Should have checked، بذمتك اقول العربية should have checked يعني المفروض كانت فحصت نفسها، ولا need انت have checked ما تنفعش طبعا، ولا had to be checked، هي should have been checked، المفروض كانت يبقى كانت المفروض تفحص، should have been checked. I missed the first lecture، فاتتني أول محاضرة. Up late last night، كان المفروض ما أسهرش كتير، يبقى I shouldn't have stayed، shouldn't have stayed. We the weekend in Alexandria but we preferred to be with our friends in the village، كان ممكن نقضي الأجازة بتاعت نهاية الأسبوع في اسكندرية، لكن احنا فضلنا نقعد مع أصحابنا في القرية، يبقى could have spent، كان ممكن بس ما حصلش. I my paragraph well، الباراجراف طلع مليان، it was full of mistakes، يبقى المفروض كنت فحصته، يبقى should have checked، خلي بالكوا دي مش تشيك، دي المفروض دي خطأ مطبعي، دي المفروض هنا have، يبقى I should have checked، كان المفروض فحصته كويس. I'm sorry، أنا آسف، have visited you but I too busy، يعني أنا آسف أنا كان المفروض أزورك بس كنت مشغول، مش هقول shouldn't، أحط shouldn't هنا وبعد كده am هناك، غلط طبعا. I ought to have visited you، كان المفروض أزورك but I wasn't، لو حطيت wasn't هنا لا طبعا، بس أنا ما كنتش مشغول لا. I'm sorry I should have visited you، هحط have هنا، أحط should أهو، تبقى should have visited you، معلش أنا كان المفروض أزورك but ولكن I was too busy، كنت مشغول، يبقى هي الإجابة دي. I think you could visit the Cairo Museum tomorrow، this really fantastic، الجملة دي معناها إيه لما أقول لك I think you could visit؟ could هنا عمرها ما كانت ability، إيه ability ده هنا اقتراح suggestion، اقتراح. What to avoid having such bad exam results، unfortunately لسوء الحظ it's too late now، الإيه الوقت اتأخر خلاص وفات الميعاد. يبقى what، إيه اللي كان المفروض إن هو يعمله، يبقى what should he have done. The French team played well، الفريق الفرنسي لعب كويس. But the Tunisian team، الفريق التونسي فاز. We are very proud of Arab teams، احنا فخورون بالفرق العربية. يبقى فاز فين بقى هنا، أكيد فاز، يبقى was able to أو تمكن إنه يكسب. was able to زائد المصدر، كان قادر على. كمال abroad he's still in Cairo، الراجل في القاهرة تقوله راح سافر بطله، had to travel اضطر يسافر لا طبعا. must have traveled أكيد سافر هو في القاهرة لا طبعا. can't have traveled مستحيل يكون سافر، ده تأكد ما فيهم. his health got worse، صحته ازدادت سوء. he ate to hospital last week، كان المفروض يروح المستشفى but he was careless، لكن كان كسول، يبقى he should have gone، المفروض كان يروح المستشفى. which of the following doesn't show regret، أي جملة من دول لا تظهر الندم، أنا بقول لا تظهر مش بتظهر. I should have followed my father's advice، الجملة دي بتعبر عن الندم فهي صح. I ought not have ignored my father's advice، ما كانش المفروض أتجاهل نصيحة بابا، ده برضه ندم. I regret not following، أنا ندمان على عدم اتباع نصيحة بابا، ده برضه ندم. طب أنهي جملة بقى من دول لا تعبر عن الندم، اللي هي الأخيرة I shouldn't ignore my father's advice، دي معناها أنا مفروض ما أتجاهلش نصيحة بابا، ده كلام أنا بقوله لنفسي وبفكر بيه نفسي وبنصح بيه نفسي، يبقى ده مش ندم. التلات جمل الأولانيين كلهم ندم لكن الأخيرة ما هيش ندم. 32 I wish I had studied، يا ريتني ذاكرت كويس للامتحان. I wish I had studied well for the exam. I got bad marks، جبت درجات مش كويسة كالعادة. ده معناه إيه بقى this means؟
I shouldn't have got barn marks، ما كانش المفروض اجيب درجات كويسه لاني ذاكرت. لا طبعا ده مش نفس الجمله، طبعا ده مش نفس المعنى. الجمله دي ندم بيقول يا ريتني ذاكرت، يبقى I should have studied well for the exam to get better marks. هي دي الصح يا باشا، المفروض كنت اذاكر. Which sentence of the following is structurally corrected؟ انهي جمله من دول مكتوبه جرامر صح؟ The flight to Jeddah cancelled، لغت يعني اقول الرحله لغت، لغت مين؟ فين المفعول؟ الجمله دي active، طب فين المفعول؟ مفيش مفعول، الجملة دي مش صح. The flight to Jeddah must have been cancelled، أكيد اتلغت because of bad weather conditions، بسبب الظروف المناخية. أيوه هي الجملة دي صح. طب الجملة التالتة دي غلط ليه؟ The flight to Jeddah must have been cancelling، هجيب بعد must have been passive cancelling، لا يبقى المفروض يبقى تصريف تالت، يبقى دي غلط. The local authorities، السلطات المحلية have to مع yesterday's flight، بتضطر تلغي في الماضي في المضارع، ولا المفروض انها لغت؟ يبقى دي هفتو مع الماضي ازاي؟ يبقى غلط، يبقى الجمله زي ما قلنا الاجابه الثانيه. يو سيفتي رولز تو افويد ذا انفكشن، المفروض كنت اتبعت قواعد الايه؟ الامان عشان تتجنب العدوى اللي انت اصبت بيها يو جات لاست مانث، يبقى ده لوم يا باشا. يبقى يقول له يو شود هاف فولود، المفروض كنت تتبع. You have exceeded the speed limit. Exceed يعني تجاوز حد السرعة. Speed limit. Now you have to pay a fine. Fine يعني غرامة، هتدفع غرامة اهو. يبقى أقول له you shouldn't have. ما كانش مفروض تعمل ده. He studied the lesson well. He answered all the questions wrong. مستحيل يكون جاوب اللي إيه؟ ذاكر كويس، ده الأسئلة كلها غلط. يبقى المفروض couldn't have studied. مستحيل يكون ذاكر. Couldn't have. She met Ayman in the club yesterday because he was ill. الراجل كان مريض. وتقولي شافته في النادي، يبقى she couldn't have met، اللي هي can't have met برضه لو موجودة ده تأكد منفي. I downloaded the program. Now I have a virus on my laptop. الوقت جالي فيروس اهو، يبقى يا ريتني ما كنت نزلت البرنامج ده. I shouldn't have downloaded. I didn't know you were in my city yesterday. أنا ما كنتش عارف إن أنت كنت موجود في المدينة. You ايه مي؟ كان المفروض تقول لي you could phone. لا طبعا. You should have phoned، المفروض ان انت كنت اتصلت بيا، هي دي طبعا you should have phoned. اشرف بن unkind to his sister آية، ما كانش المفروض يبقى كده سيء معاها في التعامل. he knew، هو كان عارف that she would be upset، انها تنزعج. upset يعني ينزعج، يبقى المفروض ما كانش عمل كده. shouldn't have، ده المفروض. حامد was walking with me all day، حامد كان شغال معايا طول اليوم. But he didn't because Hamid was working with me all day. So you ain't seen him at the bar. يبقى مستحيل تكون شفته. يبقى couldn't have seen. كمال هلبد علي. But he didn't because they were not friends anymore. لكنهم لما يعدوا أصدقاء. يبقى نقول كان ممكن يساعده. بس هو ما عملش كده. لا. يبقى كان ممكن وفي استطاعته يعمله. يبقى كمال could have helped. Why hasn't he called؟ وليه ما اتصلش؟ طارق said he would call. طارق قال انه هيتصل when he got to the hotel. And he arrived by now. والمفترض يكون وصل دلوقتي. يبقى should have. Thank you. شكرا. It's a fantastic gift. انها هدية رائعة. But you spent so much money on me. بس ما كانش له داعي يعني تصرف فلوس كتير علينا، متشكرين يعني. يبقى shouldn't have spent. ما كانش المفروض تجيب يعني حاجة غالية يعني. I practiced playing the piano last week, but I was lazy and now I regret it. المفروض كنت أروح دروس البيانو وأتعلم يعني بيانو، مش بضيع وقت يعني. بس أنا كنت كسلان ودلوقتي ندمان. يبقى I should have practiced. كان مفروض، بس أنا ما عملتش. You shouted at your sister. You made her unhappy. خليتها متضايقة. And it was wrong. يبقى you shouldn't have shouted at your sister. ما كانش مفروض. Use a boat, but it's gone now. بس المركب مشيت يا باشا وفات الميعاد وبقت too late. يبقى you should have called the boat. كان المفروض تلحق. should have called. You seen May in the park this morning. She has been with me at my house all day. دي كانت معايا ابني في البيت طول اليوم. يبقى مستحيل تكون شفتها. يبقى couldn't have seen. وبنأكد ان couldn't have seen بتساوي can't have seen، تأكد منفي. He been a great doctor. كان ممكن يبقى دكتور ناجح وعظيم. he had the ability، كان عنده القدرة. but he didn't want to work hard، لكن ما اسمه ايه؟ ما اشتغلش وما كانش عايز ده، بس كان في استطاعته. يبقى he could have been.
There were drops, كان في قطرات من الماء in the streets، قطرات بسيطة يعني. It have rained last night. يبقى ده مش تأكد قوي عشان أقول must have rained، أكيد مطرت. هو بيقول كان في قطرات من المياه في الشارع، يبقى احتمال تكون مطرت، يبقى could have rained. اللي هي may have rained و might have rained برضه. I have taken the train but I traveled in my car. I could have taken، كان ممكن أخذ القطر. I could have taken. Layla fell off her bed and broke her and broke an arm. I am sure، أنا متأكد she careful، وقعت وكسرت دراع. يبقى مستحيل كانت تكون حريصة، يبقى couldn't have been. I can't remember where I had left my mobile. مش مفتكر أنا، ومش عارف أفتكر، أو مش قادر أفتكر أنا سبت الموبايل فين. I am not sure، أنا مش متأكد. I it at home، يبقى مش متأكد، يبقى could have left. اللي مية may have left أو might have left. The boys too، خلي بالك في تو أهي، have made so much noise in the library. العيال ما كانش مفروض يعملوا الضوضاء دي في المكتبة. أنا عارف إن أنت رحت على must not واخترتها، مش هقول must not to have made. must not دي لو بقول لك الأطفال دلوقتي must not أو mustn't make، المفروض ما يعملوش ضوضاء دلوقتي، يبقى انا بتكلم في البريزنت. لكن دول عملوا وانا بقول ما كانش مفروض يعملوا ده، يبقى نقول يبقى the boys ought not. ought not اللي هي oughtn't to have made، ما كانش مفروض، اللي هي shouldn't have made. The car broke down again، العربية عطلت تاني. انت متأكد ان انت صلحتها؟ it repaired well yesterday، يبقى مستحيل تكون اتصلحت كويس، يبقى can't have been. I tried hard to repair my car، حاولت كتير أصلح العربية. But I إيه، لكن ما قدرتش. So I got a mechanic، ها طلبت بقى ميكانيكي، أو أقنعته to check it، يعمل لها فحص. يبقى but I couldn't. You put your coat on the floor، ما كانش مفروض تسيب الجاكيت كده مرمى على الأرض، أو اتسخه و now it's dirty، يبقى you shouldn't have put، ما كانش مفروض. Ali fell off his bike this morning، وقع. He hurt his head، وأصاب دماغه. He had been more careful، مفروض كان يبقى حريص شوي، يبقى he should have been more careful. All the pupils، كل الطلبة understood the lesson yesterday، فهموا الدرس امبارح. It is difficult، يبقى مستحيل كان صعب، يبقى can't have been. ما تقوليش can't be، can't be بلا في البريزنت دلوقتي، بقول مستحيل يكون صعب دلوقتي. أنا بقول لك جاوبه وفهمه، بقول في الماضي، يبقى can't have been اللي هي couldn't have been. She been lazy، she neglected all her lessons so her teacher punished her. She been lazy، يبقى أكيد كانت كسولة. ماشي، عايزين بقى نقول إن هي المفروض ما كانتش تبقى كسولة كمان، يبقى she shouldn't have been lazy، ما كانتش المفروض تبقى كسولة كده، المدرس هزقها وقال لها مش عارف إيه، يبقى shouldn't have. You should have done your homework yesterday، كان المفروض تعمل واجب. دي مش نصيحة يا باشا عشان تقول لي شود، لما أقول لك you should do your homework دلوقتي يبقى دي advice، نصيحة. لكن أنا بقول you should have done your homework yesterday، كان المفروض تعمل واجبك امبارح، يبقى ده blaming، لوم أهو، blame. لا هو وش أمنية ولا نصيحة advice ولا deduction استنتاج. You left your keys in the office، I'm sure you didn't، أنا متأكد إن أنت ما عملتش ده، متأكد إن ده ما حصلش، يبقى can't have left أو couldn't have left. He failed his exam، هو فشل في الامتحان. He studied hard، يبقى مستحيل يكون ذاكر كويس، او المفروض كان يذاكر. انا عايز اوجه له اللوم بقى، هو المفروض، يبقى should have studied. He failed all his exams، فشل في كل امتحاناته. He is a clever student، يبقى مستحيل كان طالب شاطر، يبقى couldn't have been اللي هي can't have been. He at the supermarket at 8، الساعة 8، because he was in the cafe، الراجل كان في الكافيه، تقول لي كان في السوبر ماركت، يبقى couldn't have been، couldn't have been أو can't have been. You early، you wasted a lot of time on your way، يبقى المفروض إن أنت كنت تيجي بدري، أنت ضيعت وقت كتير، يبقى you should have come. I'm broke، أنا مفلس دلوقتي. I have been more careful about money، كان المفروض أبقى حريص شوية بالفلوس اللي معايا. خلصت، يبقى I should have. I should have obeyed my mom، كان مفروض أطيع ماما. الجملة دي تبين إيه؟ suggestion، اقتراح؟ لا طبعا. good idea، فكرة كويسة؟ لا طبعا. possibility، الاحتمالية؟ لا طبعا. هي regret، ندم. I should have obeyed my mother، المفروض كنت أطيع ماما. وأنا بقول لك أهوت،
واحنا بنحل الواجب يجب أن تطيع والديك وخصوصا ماما. لو ما أطعتش ماما لن تنجح في حياتك. I wasted my time yesterday. I ate my lessons. كان مفروض أذاكر دروسي. يبقى I wasted my time yesterday. كان مفروض أذاكر. يبقى I should have studied. مستر يوسف at school yesterday. في المدرسة امبارح الراجل on a sick leave. Sick leave يعني أجازة مرضية لمدة أسبوع. يبقى تقول له شفته. يبقى he couldn't have. الراجل مستحيل يكون هناك. Couldn't have been. You his phone ringing. تليفونه بيرن. He hasn't got a phone. يا راجل الراجل ما عندوش تليفون أصلا. وتقول لي سمعته. يبقى he couldn't have heard. Couldn't have heard اللي هي can't have heard. مستحيل تكون سمعته. He looks very sad. هو يبدو حزين جدا. His team the match. Could have won. ربما يكون كسب. لا طبعا. Shouldn't have won. Might have won. ولا couldn't have won. الراجل يبدو حزين جدا. يبقى فريقه مستحيل يكون كسب الماتش. يبقى couldn't have won أو can't have won. Dad was very angry because of. بابا كان متضايق because of. فاكر because of. Because of اللي قلت لكم معناها بسبب في عدوات الـ conjunctions. بابا كان متضايق جدا because of my bad marks in the exam. بسبب درجاتي في الامتحان. I ate harder. كان مفروض أذاكر بجد. يبقى مش هقول I should study دلوقتي. Should study دلوقتي. يبقى أنا لسه بقول لنفسي هذاكر لسه. لأ. النتيجة ظهرت وخلاص. يبقى I should have studied. كان مفروض أذاكر. بس أنا بسمعش الكلام. وما ذاكرتش. وأنا بخلص أهو الواجب بقول لكم تاني. لا يجب تذاكر. وبفكركم دايما. إن no gain without بين. مفيش مكسب بدون ألم وتعب. الناس بتتعب وتجتهد عشان توصل لحلمها. أشوفكم دايما على خير محاين أحلامكم وفي أحسن حال. السلام عليكم.